الرشيديه، الساعة الشمس و10 دقائق، كلشي مشى يتبحر الا انا و10 اخرين بقينا هنا، ولكني الله ما خلقش البحر. دابا راه وليت كذا، فهمتي؟ انت اللي شادي. 260 اخويا. شحال؟ زيد تاكل، راه الماكلة فوق. ناكلو نمشيو. يعني قول بسم الله وكلوا حتى تشبعوا. كتاب واه. تقدى تقدى، ما كتبش كاع لا تقدى. اللي ما عندي اللي عنده يتقدى واللي ما عندوش يتقدى. كاين شي حد في الطوموبيل هبطوه ياكل حقه. الله يحفظك. والله الا بالله. بلاتي نقول لك واحد القضية في الكرموس، عرفتي اللي وصلتها ليد ديال بنادم ما عمرها غتكون كرموس، واللي داير عليها بحال قلت شي صور ولا شي حاجة، هذيك كتبقى حتى كطيب على خاطر. اشنو عندك باش نتبعوك؟ سير نعطيك فيسبوك. الله يكبر بك، تحياتي لكم. الله يحفظك. الله يحفظك. على سلامتك. واحد صاحبي قال لي خصني نبقى ندير الفلوغات بطريقة عادية باش يتشهروا اولا باش يتلونصاو. حبابي وحبيباتي، اليوم رانا في زاوية سيدي حمزة، لكن الا جينا نشوفوا العالم فيه 8 ديال المليار نسمه واكثر من 50 مليون vlogueur. شنو استفدنا الا كان كلشي بحال كلشي؟ اليوم غادي نديرو كذا. ماشي صعيب انك تصورك على ال record وتسجل تجمع وتحط، ولكن الا صعيب هو انك تكون storyteller. ودابا رانا في القصر فاش كان هذاك. الله يبارك فيك. واعطينا هذا نسيرو به. يلا سير الله. الله يرحم والديك. بين الرشيدية وميدلت فاش كتلاقى الجبال مع صمت الطبيعة، كاينة زاوية سيدي حمزة اللي كتعتبر سر من أسرار التاريخ. أكثر من 4 القرون ونص غرست هاد الزاوية جذورها هنايا، من لحت الشيخ محمد أبي بكر جد مؤسسها، رحالة وبعد رحلة هروب طويلة من بطش أبي عطية في فاس، بحيث كانت هاد البقعة النائية مهدا لما سيعرف لاحقا بالزاوية العياشية، نسبة إلى الشيخ حمزة أبو سالم عبد الله، أحد أبرز أعلام التصوف في المنطقة. خدمتهم هادي كانوا كيقادوا بحال البيبان وكانوا كيقادوا دوك. علاش دايرين دابا هاد اللعيبات؟ باش يصمروا الباب. زعما كاين يعني خلاص مصمم. كاين اللي عنده، ما يكون عنده شي دور. كاين اللي عنده شي معنى. خطارة. دابا هذا دايز تحت القصر. واش هذا دابا منين جاي هاد الماء؟ منين جاي؟ اللي خارجه من الجبل. يعني مزيان الشريط. ماشي مشكل الا بنتي معايا في الفيديو. ماشي مشكل. موس خير. خويت الماء اللي مزيانه خويته. بصح انت؟ يا خصو تصفى بعدا au moins، بعدا هذا واخا دير له داك توب حياتي. عصربو. دار صاحبي داخلين. هادي واش دار؟ دار حيت. السلام عليكم، كي داير اخويا؟ بخير؟ هاني الله يبارك فيك. اسمحوا لينا عجبنا عليكم. حنا راه سمعنا تبارك الله الصوت اللي ما قلناش زنخه. كنت كنصور وبان هنايا داكشي، بغيت نقول زعما واش ماشي مشكل ولا شي حاجة. لا معليش. الله يجازيك. الله حيت الاول سحب لينا حنا الاخر شي سنة. لا، دار هادي. الله يبارك فيك اخويا، الله يحفظك. الله يبارك فيك. كل راه كاينين الديور قبل ما يطيحوا، كاينين الديور اللي هما كيتغداو ويديرها ويجبد الماء ويشرب. الله العظيم. انا بديك ال système القديم باش خدموا الناس الاولى، راه حتى هادشي تبنى بلا les produits، فهمتيني، حجره فوق حجره. علاش؟ لان عارفين بانه الساقيه الكبيرة الفوق غادي ضروري من الماء غادي يخرج، اذا خليه ولا فيه يتنفس. بحال هاد اللعيبة هذه اللي كتشوف، ها حجره، ما كاينش ال produit بيناتهم. اليوم زاوية سيدي حمزة بين هاد الإرث وإهمال الوقت كتبقى منارة ما واخداش حقها، كتسنى اللي يرجع ليها بريقها ويرد ليها جمالها الطبيعي وتاريخها العريق. هي قبلة كتليق بما تحمله من أسرار. دابا هاد البلاصة هادي راه خاص يخدموا عليها شوية، هاد الشيء يترمم. تعطيه ديال الوقت تقريبا هاد الرجلات. لا لا لا، شوف غير انت عينك غير يقول لك فوقاش ترمم. ويكون قريب زعما، راه بحال دابا مثلا هاد بالنسبة لي هاد الحيط راه هاد la façade البرانيه راه جديد باش واقيلا تصايبها. 6 سنين جا واحد ال montant ديال الفلوس لهاد الدوار هذا اللي هو كيسوى واحد 580 مليون باش ترمم زاوية سيدي حمزة، الدوار ديال زاوية سيدي حمزة. ونلا جينا نقولوا الترميم، راه جا لقيتي خشبات تما، خصك تحيد خشبه ترد خشبه، ماشي قلنا لك راه جا تبني في السيما ولا تبني لا، لقيت الغيس. mécanisme. اذا راه عندك l'étude، كسرتي حفرتي تما، درتي الدراسة داك الحيط فيه الغيس، خصو يرجع له الغيس. ارشي تما لقيت الجير والرمله، غنرد الجير والرمله. شو بالرجل. وفي هذه البلاصة كاينة مكتبة عياشية تأسست سنة 1044 هجرية، كتضم تقريبا 840 مخطوط و 1400 كتاب نادر. ومن بين هذه المخطوطات كاين اللي في عمرها 1000 عام، علوم في الفقه، في الفلك، الأدب. ها كاينين كتب ديال 1000 سنة هنا، كاين كتب ديال 500، كاين 300، كاين 400. كتجبدو الورقة ديالو مازال كتقول الكتابة ديالو مازال فيه مخطوطات. وبالنسبة لهاد الولي ابي سالم، شنو القصة ديالو؟ كيفاش القصة ديالو؟ القصة ديالو كيفاش؟ القصة ديالو خصك تدخل لهنا تلقى الرحلة ديالو فيه القصة ديالو من طق طق. مكتبه. مكتبه. في هذه الرحلة تلاقينا بزاف ديال الناس من المنطقة. مرحبا بكم. وبغينا نهبطوا عندكم منين؟ وبغينا ننزلوا عندكم. دوز هاد الطريق. نجي، علاش ما نجيش؟ زيد اصاحبي، غازيد. فين نقزتي انت؟ تما نيت. كي درتي؟ نقزو صافي. وهانيه ولا؟ يا ديروا لنا شي تصويره ولا نصوروا معاكم. صورونا حنا حتى حنا. بخير. بخير. هانيه، السلام عليكم. هلا، لاباس؟ خلعتينا الحمار. بعد الحمار. يلا دير لنا شي تصويره. انا كنصور. إيه. كنصور فيديو. الله يحفظك، الله يبارك فيك. وزرنا بزاف ديال المناطق اللي زوينة. المنطقة صراحة كتستاهل انك تزورها، دوز فيها وقيته زوينة بين الطبيعة، التاريخ. هادشي راه كيخصو يتحافظ عليه. كيبان لي ماشي بزاف باش تهاجر. وانما شكون اللي تصور لك؟ والله ما تخرج منها اخويا. يا بعدي منها العار العار.